مرحبا بالإخوة الطلبة والطالبات في هذا الفيديو الجديد مع شعبة جديدة من سلسلة شعب الفونستيك. الشعبة ديال اليوم لي كورد ولا الحبليات. هاد الشعبة هادي كتميز ولا يمكننا اعتبارها بمرحلة انتقالية اللي كتفرق لينا بين لي زانفيرتيبري و لي فيرتيبري. دونك كما كنعرفوا لي زانفيرتيبري ما عندهمش العمود الفقري والفيرتيبري عندهم العمود الفقري، والحبليات هي جايه من الحبل، يعني هذاك الحبل اللي كيكون اولي اللي بدايه الظهور ديال العمود الفقري. فبالتالي الحبليات كتجمع لنا لي زورو كوردي والسيفالو كورد ولي فيرتيبري. دونك هنا بدات تشكل لنا هذا الحبل، وهذا الحبل هذا لاكورد هو ما يميز هذه الشعب. فاذا هذا الشعبة الحبليات هي شعبة لحيوانات توصف في مرحلة التكون الجنيني بأنها تمتلك حبل ظهري، وهذا المقال يعني من ويكيبيديا، وحبل عصبي ظهري مجوف وشقوق بلعومية وشكل داخلي وذيل بعد فتحة الشرج على الأقل لفترة من دورات حياتها. ومن ناحية التصنيف تشمل هذه الشعبة شعيبة الفقاريات لفيختيغي، ومنها يعني اللي فيهم الثدييات لماميفير والأسماك البواسون البرمائيات والزواحف والطيور، وهذه يعني اللي كاينين في ليفيختيغي. يعني ولقد قدمت شعبة نصف الحبليات التي تشمل ديدان البلوط، يعني هذه نصف الحبليات واحد الشعبة في هذه قديما كشعيبة رابعة من شعبة الحبليات. يعني مزيد يعني من التفاصيل في هذا راه كاين المقال في ويكيبيديا. المهم أن هذه يعني أهم ما يميزها حبل ظاهري وحبل عصبي ظهري مجوف. إذا لي كود يعني تتميز بالسيمتري بيلاترال، تماثل جانبي، دوتروستروميين يعني لانوس هي الأولى عاد لابوش ميتاميريزي نوتوكورد كورد نيرفوز تubulaire dorsale فونت فارنجيين كو بوست تانال، يعني الديل كيكون في البوست كيكون في يعني الأخير هو الكو، يعني كيكون بوستان حدا لانوس قريب لانوس. هذا نوتوكورد لي فونت فارنجينيان يعني هادو هاد لابوش يعني لابوش لينا، ثم الكورد نيرفو دورسال الكوردون نيرفو دورسال ونوتوكورد. هادو اللي قلناهم في هذاك المقال ديال اللغة العربية. كاين يعني حبل ظاهري وحبل عصبي ظهري. اذا هاد لي كورد هادو عندنا فيهم ثلاثه ديال لي زومبرونشمون. عندنا لو برونشمون ديال لي زورو كوردي، وعندنا ديال لي سيفالو كوردي، وعندنا لي فيرتيبري. لي زورو كوردي عندنا فيهم لي زاسيديي طالياسي لي زابونديكولير والسيفالو كوردي نشوفها مازال في لي ديتاي، ولي فيرتيبري فيهم لي زيغنات وفيهم لي غناتوستوم. اذا على بركة الله مع ولي يعني شعبة لي زوكوردي فيهم لي زاسيديي وفيهم لي طالياسي لي زيبونديكولير، يعني لي زوكوردي وكيتسموا كذلك تونيسي. لي زوكوردي كورد دورسال شي لا لارف جوست او نيفو دو لا كو، كتكون عند غير لا لارف. هذا الكورد هذا كيكون عند غير في المرحلة اليرقة لا لارف جوست او نيفو دو لا كو، فيما يعني في الديل النيفو ديال الديل. تونيسي دو لاتان يعني من اللاتينية signifie tunique pour désigner le revêtement plus ou moins épais et qui enveloppe et protège leur corps. الكلاسيفيكاسيون سوريني كاين في لي زوميتازوير البيلاتيريا دي توستروميان الفيلوم والكورد كما قلنا لي زومبرونشمون لي زوكاردي، والكلاس عندنا فيهم ثلاثة ديال الكلاس، والنومبر تقريبا 1300. دونك الاولى لي زاسيدي يعني هذا هو الشكل ديال لي زاسيدي، لي ستوما المعده ديالو، لي فونت فارنجيان، لي تريوم لابوش يعني هذا هو كيشبه السبونجيا كيشبه الاسفنجيات. لو rentre par le siphon inhalante traverse les parois يعني الثقوب du pharynx
et ressortent par le siphon exhalant. Le pharynx, c'est hautement spécialisé dans la filtration de l'eau de mer et forme une corbille pharyngée ou bronchiale qui sécrète un muqueux. يعني هادو كيفرز لينا واحد المخاط. La métamorphose des ascidies, on trouve une corde dorsale que dans la queue. هو la queue تما فين كنلقاو la corde. Donc la larve possède une corde. L'adulte ne possède pas de corde. ملي كيكون كبير ما كيكونش عنده هذاك الحبل كي ديسباري يختفي. لارف داسيدي، هاد لا لارف هادي يعني البداية ديال الشرغوف ولا اليرقة ولا شنو نسميوها. دونك سيفون انالون تا هو سيفون اكزالون يانوس، هنا فين كيخرج، هنا فين كيدخل مثلا المياه ولا هذا لا نيتريسيون هنا كتخرج. دونك لو كوردون نيرفو تيبولار دورسال نوتوكورد، وعندنا لي سيغمون بوستانال في لاكو، وعندنا لي فونت فارنجين. هو الصور ديال لي زاسيديي يعني كيشبه الاسفنجيات. لور لارف ناج en plein eau. Les ascidiés adultes vivent fixés sur le fond. Les ascidiés ملي كيكونوا بالغين كيكونوا فيكسي في السيرفاس. الكلاس الثانية ديال ليطاليا سي. المثال المشهور في هذه هو دوليولون سبيس لونغورسيروس ل 7 ملم. Un diolol vu de profil. هذا هو الصورة ديال. Ce sont des organismes pélagiques en forme de tunnel centrés par 8 muscles. Centrés par 8 muscles circulaires. Classe ديال les appendiculaires. L'état adulte, les appendiculaires يعني من 4 à 6 ملم conservent la forme de tête de tétard des larves d'ascidies. Ils ont une queue aplatie, queue aplatie 3 à 5 fois plus long que le tronc. Ils vivent dans une curieuse logette gélatineuse, beaucoup plus grand que qui leur sert à filtrer l'eau pour s'alimenter. Situés ici, ce sont hermaphrodites, mâles avant d'être femelles. L'embranchement des céphalocordes. Les céphalocordes هما filtreuses, les fentes pharyngiennes, les cils يعني les flagellaires والميكوز المخاط. الميومير ميتاميريك، هذا هما الميومير. هاد الخطوط هادو تشوفوهم في السردين مثلا، هادو هما الميومير. لي ميومير. دونك لي نوتوكورد هو الرسم ديجا شفناه. Le colon vertébral est remplacé par un cordon gélatinoso-cartilagineux qui se rétrécit en avant et en arrière. يعني هذا هو اللي كيميز لينا هاد السيفالوكوردي. يعني كاين واحد الكوردون جيلاتينوزو كارتيلاجينو هو اللي يعني كيكون بلاصة الكولون فيرتيبرال. remplacer le colon vertébral. Le coupe transversale ديال هاد لي céphalochordés عندنا tube neural, notochorde, le myomère, barre pharyngienne. عندنا le pharynx, intestin moyen. Les céphalochordés, présence d'une notocorde, structure mésodermique en position dorsale qui a un drôle de soutien qui s'étend sur toutes les longueurs d'animal céphalochordé, tube nerveux dorsal et pénurien, type nerveux dorsal, type nerveux dorsal et pénurien. Déjà شفناها. Absence de la tête différenciée. يعني ملي ما كيكونش لا تيت كنقولهم crânienne. Muscles longitudinaux disposés en bande myomère, les déjà شفنا. Les myomères, fonte pharyngienne ciliée, les particules filtrées se coulent en muqueuse des fentes pharyngiennes et sont acheminées vers le tube digestif. هما السيفالوكوردي. ثم في
الامبرونشمون الثالثه الامبرونشمون ديال الفيرتيبري ديال الفقاريات. فيهم جوج فيهم جوج لي زاغنات و لي غناتوستوم. اذا بالنسبه لي فيرتيبري نشوفهم اكثر بلي ديتاي في فيديو، يعني غادي يكون انديبوندون مستقل باش نتعرفوا عليه اكثر، لان كطرح بزاف في الاسئله ديال ليكزامان. كما جرت بذلك العاده نشوفوا الاسئله ديال نماذج الاسئله ديال الامتحان. السؤال الاول: les cordées sont caractérisées par une queue postnale. Ils sont protostomiens, non, هما deutérostomiens. par une symétrie bilatérale et تماثل جانبي. par la présence de la fente pharyngéenne. دونك هادو اصلا كتكون عندهم لا فونت، ولكن ربما هنا ماشي ما دارش الاستاذ انه جاوب صحيح، لان ربما كاينين دي لي كلاس اللي ما عندهمش لي فونت فارنجيان. دونك هذه ماشي خاصيه كيتميز بها لي كود كاملين، اما كاينين اللي عندهم هاد لي فونت فارنجيان. السيفالوكوردي مثلا عندهم. Donc l'Italia C présente une corde chez l'adulte juste au niveau de la queue. نو هو عندها لو كورد كاين عند الصغير، كاين عند لا لاغف ماشي الكبير، لا لاغف جوست او نيفو دو لا كو. دونك هنا خص يكون لا لاغف ماشي لادولت. ان ريفيتمون ايبي كي انفلوب لو كورب اكزاكتومون صحيح. لو كورب اي سانتوري بار 8 muscules circulaires صحيح. لي adultes vivent fixés sur le fond. هاد الخاصيه كتميزوا بها لي زاسيدي ماشي لي طالياسي. لي زاسيدي هما اللي كنقولوا عليهم لي زادولت فيف فيكسي سور لو فون. chez l'amphioxus, présence d'une tête bien différenciée, non, absence du tube digestif, les fentes pharyngiennes sont ciliées, une corde postnale portée dorsalement. Donc l'amphioxus هذه كتنتمي للسيفالوكوردي. اذا بعجاله تذكير داكشي اللي شفنا. قلنا لي كوردي عندنا فيهم ثلاثه ديال لي زومبرونشمون، عندنا لي زوكوردي والسيفالوكوردي ولي فيرتيبري. بالنسبه لي زوكوردي عندنا فيهم كذلك ثلاثه ديال الكلاس. عندنا الكلاس ديال لي سيدي اللي قلنا ان لي زادولت كيكونوا فيف فيكسي سور لو فون، لي زادولت ديالهم. وكاينه لي طالياسي وكاينه لي زابونديكولار. عندنا لي سيفالوكوردي اللي قلنا لونفيوكسي داخل فيهم، ثم كذلك لي فيرتيبري اللي عندنا فيهم جوج ديال الانواع، لي زاغنات و لي غناتوستوم اللي غنشوفوهم باقي يعني في التفاصيل في الفيديو المقبل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وشكرا لكم على الاستماع. السلام عليكم.